اهلا بيكم، معاكم بيسارات، والنهارده هنشوف ازاي نعمل بلوج باستعمال نكسوي تيل ويند. في اخر الفيديو هنبقى عملنا مع بعض بلوج بسيطة جدا فيها اندكس بيج بنقدر من خلالها ان احنا نخش على كل البلوج بوست اللي عندنا. كمان هتقدروا ان انتوا تعملوا ديبلوي للبلوج دي على مواقع زي نتليفاي، فيرسول، واي ديبلويمنت تانية. المواقع المبنية بجافا سكريبت فريم وركس زي رياكت وفيو بتبقى تقيلة على الأجهزة القديمة والموبايلات، ومن الممكن إن اليوزرز ما يقدروش يدخلوا عليها لو مش مشغلين جافا سكريبت، بجانب إنها بتصعب على السيرش انجن كرولرز إن هم يقروا الموقع بتاعكم، وده هيؤدي إلى SEO وحشة، وهيؤدي إن الموقع ما يظهرش فيه نتائج البحث على مواقع البحث أمثال جوجل وياهو. Next.js هو ويب فريمورك معمول لرياكت بيحل المشكلة دي عن طريق ال Static Site Generation وال Server Side Rendering. بنقدر من خلال Next ان احنا نخلي ال React Application بتاعنا indexable باستعمال ال Search Engines، وبنقدر نخليه يشتغل من بدون جافا سكريبت على الأقل لأول page load. Tailwind هو CSS framework معمول بمنتاليتي مختلفة شوية عن الفريموركس اللي فاتت. المرة دي بدل ما بنستعمل مجموعة كلاسز زي البutton والفورم والفورم جروب، بنقدر ان احنا نكومباين مجموعة utility classes مع بعض علشان نوصل للشكل اللي احنا حابينه، حاجات زي البادنج، المارجن، وغيرها من اليوتيليتيز المتوفرة. اول خطوة محتاجين نعملها علشان نشغل البروجكت بتاعنا هي ان احنا نشغل yarn create next app. بعد كده هنخش جوه الدايركتوري ونشغل yarn dev. دي هتستارت development server by default على localhost البورت 3000. لو فتحنا اللينك ده في البراوزر بتاعنا هنلاقي ان طلع لنا الشكل اللي قدامنا ده. كده احنا اتاكدنا ان السيرفر شغال. نقدر دلوقتي ان احنا نحط الباكجز اللي احنا هنحتاجها، اللي هم تيلويند، بوست سي اس اس، بريفكسر، والباكجز اللي هترندر وهتهندل البارسنج بتاع المارك داون اللي هم جراي ماتر ورياكت مارك داون. بعد كده هنفتح البروجكت بتاعنا في الاديتور اللي احنا بنستعمله. في الحاله بتاعتي انا بستعمل في اس كود. هيظهر قدامنا مجموعه الفولدرات دي. اول فولدر وهو pages، ده بيبقى فيه كل البيجز بتاعتنا، كل الصفحات اللي هتبقى في الموقع بتبقى موجودة جوه الفولدر ده. بعد كده نيجي لفولدر الاي بي اي. فولدر الاي بي اي ده بيبقى جواه كل الهاندلرز اللي احنا محتاجينهم علشان نبني اي بي اي كامل جواه. كل فايل برضو بيعبر عن endpoint زيها زي فولدر pages، ومش هنحتاجها في الفيديو ده. بعد كده هنلاقي فولدر public، وده بيبقى فيه كل الستاتيك assets اللي احنا عايزينها تبقى متوفرة. وعندنا اخر فولدر وهو الستايلنج. لو لاحظنا هنلاقي كمان ان هو بيسبورت الجلوبال ستايلنج، وكمان بيسبورت السي اس اس موديولز بنفس الفورمات الطبيعيه. بعد كده هنحتاج نعمل فايل الكونفيجريشن بتاع بوست سي اس اس، وجواه هنكسبورت البلجنز بتاعت تيلويند واوتو بريفكسر. بعد كده هنعمل التيلويند config فايل، وجواه هنحدد ان احنا عايزين نبيرج الكومبوننتس والبيجز. البيرج اوبشن ده بيبص في الكود بتاعنا وبيشوف الكلاسز المستعمله، وعلى اساسه بيحدد ايه الكلاسز اللي هتطلع في الاوتبوت سيسس باندل وايه الكلاسز اللي مش هتطلع خالص. بعد كده هنحط ديفولت كونفيجريشن بتاع تيلويند، ومحتاجين مكان نحط فيه البلوج بوست بتاعتنا. بعد كده هنعمل فولدر بلوج علشان كده في البيز دايركتوري، ونعمل جواه فايل تيست hello.md. hello.md هيبقى مجرد سامبل فايل، هيبقى جواه random data كالكونتنت بتاع البلوج، وهيبقى جواه الفرونت ماتر بتاعتنا. الفرونت ماتر دي ببساطة بتبقى 100 داتا بنسجلها عن الفايل بتاعنا. هنا انا محدد ان انا عندي تايتل وديت. Next.js بيوفر لنا API بسيط في التعامل معاه، نقدر من خلاله ان احنا ندخله داتا من اي مكان احنا حابينه، سواء عن طريق الفايل سيستم او عن طريق ان احنا نبعت API request ل API معين علشان نجيب الداتا بتاعت البوست بتاعتنا. في الحالة دي عندنا 3 functions بنقدر نستعملهم: get static props، get static path، و get server side props. get server side props دي بتعتمد على API calls وبترجع حاجات في ال server side rendering احنا مش محتاجينها في الفيديو ده، بينما الاتنين التانيين هنحتاجهم. حاليا احنا محتاجين get static props. وظيفتها هي ان هي بتدخل للكومبوننت اللي هي معمول لها export منه، بتدخل له البروبس بتاعتها.
بمعنى ان انا لو من الفانكشن دي returned مجرد object، الاوبجكت ده هيدخل للكومبوننت اللي في نفس الفايل، وهنشوف ده بيشتغل ازاي دلوقتي. بس قبل ما نخش في كده محتاجين الاول نعمل ال API functions اللي هتقرا الفايلات اللي موجوده بتاعت البلوج بوستس وترجعها لي كمجموعه objects بجافا سكريبت. اول حاجه هنعملها هي ان احنا هنimport الميثودز اللي احنا محتاجينها من path وفايل system، بعد كده gray matter، وهنحدد الدايركتوري بتاع البلوجز. هنعمل get all slugs اللي هتريتيرن مجموعه المارك داون فايلز اللي موجوده جوه بلوج دايركتوري بعد ما تشيل منها الاكستنشن. بعد كده هنعمل get post by slug، بتاخد slug وبتقرا الفايل اللي بنفس الاسم ده من بلوك دايركتوري، بعد كده بتدخله لجراي ماتر بحيث انه يعملها بارسنج. جراي ماتر باي ديفولت هيرجع اوبجكت جواه 2 كيز، الداتا دي الفرونت ماتر اللي احنا عملناها، والكونتنت اللي هي محتوى البلوك بوست نفسه. Next.js بيعتمد الفايل سيستم بيزد راوتنج، بمعنى ان اي فولدر او اي فايل جوه pages هيتقري ويترجم لصفحه كامله في الاوتبوت باندل بتاعتنا. الدايناميك راوتس او دايناميك راوتنج بتسمح لنا ان احنا نعيد استخدام نفس التمبلت في كذا صفحه. زي مثلا هنا عندنا السلاج، لو كتبنا hello هيجيب لنا الهلو ام دي بتاعنا، ده طبعا بعد ما نظبط الكونفيجريشن اللي هيهندل حاجه زي دي. وبالتالي هنروح نعمل فولدر بلوج جوه pages، وجوه بلوج ده هنعمل فايل باسم slug جوه square brackets. slug ده هو التمبلت اللي هيتم اعاده استعماله في كل البلوج بوستس بتاعتنا. هنimport كل الباكجز اللي احنا محتاجينها اللي هم React Markdown وال API method اللي احنا عملناها في API.js. getStaticPath function مسؤولة عن ان هي تحدد ايه بالظبط الدايناميك routes اللي هيتعمل لها render at build time. ده بيتحدد عن طريق key paths اللي بيتعمل له return من الفانكشن دي. كل object جوه path بيتقال عليه context، و Next.js بيشغل getStaticProps مرة لكل object جوه الarray دي. لو بصينا على الشكل اللي احنا المفروض نعمل له return، مثلا هيبقى عندنا اول object جواه parameters، والبارامترز دي عبارة عن slug، مرة slug value hello ومرة hello to. كل object من دول هيتقال عليه context، و Next.js هيشغل getStaticProps مرة لكل context منهم، بمعنى ان في الحالة دي getStaticProps في الكومبوننت ده هتتشغل مرتين، مرة مع hello ومرة مع hello to. هنيجي دلوقتي نعمل get static paths، جواها هنشغل get all slugs ونحول كل ال slugs ل contexts. بعد كده هنريتيرن الاوبجكت اللي المفروض نعمله، وهنعمل get static props، هندي structure البارامترز عشان ناخد منها السلاج على طول، نشغل get post by slug، وبعد كده هنريتيرن الاوبجكت بتاعنا كبروبس للكومبوننت بتاعنا اللي هنعمله. في جزئية زيادة انا لسه متكلمتش عليها وهي الفول باك اوبشن. الفول باك اوبشن بكل بساطة بيتحكم في الانكريمنتال static site generation. لو الاوبشن ده اتعمل بترو، ساعتها Next.js هيبعت ريكوست في الباك جراوند علشان يجيب الداتا بتاعت الصفحة دي dynamically ويعمل لها build. دي حاجة تعرف باسم الانكريمنتال static site generation، وهو ان انت بتجنريت صفحات static بناء على requests at runtime. الاوبشن ده ما بيشتغلش مع اوبشن export بتاع Next.js، وبالتالي احنا مش محتاجينه النهارده ومش هيشتغل معانا اصلا. هتلاقوا معلومات اكتر عن الفول باك اوبشن والفرق ما بين الستاتيك سايد جنريشن والسيرفر سايد ريندرنج في المصادر بتاعه الفيديو ده. هنعمل دلوقتي الكومبوننت بتاعنا. اول خطوه هندي structural props اللي جاي لنا من get static props، هنبني البيسك مارك اب وهنشغل react markdown وندخله ال HTML. react markdown وظيفته ان هو هيحول المارك داون كونتنت اللي داخل لنا ويحوله ل HTML بسيط. لو جينا بعد كده نشغل yarn dev او npm run dev ونفتح البراوزر، هنلاقي ان الباث بتاعنا اللي هو /blog/hello مفيهوش اي ستايلنج، على الرغم من اننا حاطين css classes بتوع tailwind في ال HTML بتاعنا. ده بسبب ان احنا ما شغلناش tailwind جوه ال CSS بتاعنا، من الاخر ما عملناش include. وبالتالي هنروح على الجلوبالز CSS بتاعنا وهنضيف الثلاث سطور دول at tailwind components و at tailwind utilities و at tailwind base. البيس بتعمل ريسيت للحاجات الأساسية زيها زي ريسيت CSS، والباقيين حاجات تبع tailwind. وبالتالي لما نسيف الفايل وبصينا على البراوزر هنلاحظ ان اللودينج ماركر تحت ريبيلد،
ولما يخلص الموقع هيظهر بالشكل اللي قدامنا ده كده اتأكدنا ان تيل ويند شغال، وان نكست جي اس بيرندر الصفحات بناء على المارك داون فايلز اللي احنا عاملينها. طبعا مفيش بلوج موجودة في العالم ما فيهاش هوم بيج. انا علشان اوصل كزائر للموقع بتاعك للبلوج بوست اللي جوه دي محتاج some reference. انا محتاج reference يوصلني ليها، محتاج لينك على الهوم بيج يوصلني ليها، او list من البوستس قدامي اكليك على واحد منهم يدخلني للصفحة بتاعت البوست. وبالتالي هنحتاج نعدل على الاندكس.js بتاعنا. قبل ما نروح نعدل على Next.js هنحتاج نعمل ميثود جديدة في ال API بتاعنا، ووظيفتها ان هي هتشغل get all slugs وتحول كل السلاجز لمجموعة posts وتعمل لهم sorting على حسب الديت، بحيث ان اخر post يظهر لي في اول الليست. بعد كده هنروح على Next.js نمسح كل اللي فيه، وهن import الهيد واللينك من next. بعد كده import get all posts ونعمل get static props. get static props جواها هتشغل get all posts، وهي هتريتيرن مجموعة الاري دي في البروبس بتاعت الكومبوننت. بعد كده هنروح نبني الكومبوننت بتاعنا، عندي structure الداتا اللي محتاجينها، وهنريتيرن صفحة بسيطة جدا. هنعدل على الهيد باستعمال next head، ونخلي التايتل بتاعنا زي ما انتم شايفين. بعد كده هنحط الكونتنت بتاع الصفحة، وهو عبارة عن body بسيط جواه unordered list. جوه الليست دي هنشغل array map علشان نحول ال array of posts ل array of list elements أو list items. بعد كده هنحط شوية classes من Tailwind علشان نخلي الشكل أحسن شوية. وبعد كده هنروح نفتح البراوزر ونخش على الاندكس page. هنلاحظ إن الشكل ده ظهر لنا، موجود قدامي دلوقتي الاسم والتاريخ كشكل لينك. مجرد ان انا ادوس عليها هياخدني للصفحه بتاعه الكومبوننت او للبلوج بوست اللي انا دوست عليه ده. ودلوقتي كل حاجه جاهزه، نقدر ان احنا نضيف بلوج بوست جديد عن طريق ان احنا نروح على فولدر بلوج ونضيف فايل جديد هنسميه هنا hello2، وهنخلي الفرونت ماتر بتاعه hello2. ولو رحنا على الاندكس بيج تاني هنلاقي ان الاندكس بيج ظهر فيها البوست الجديد. لو دوسنا عليه هياخدنا برضو للصفحه الخاصه بالبوست ده. علشان نطلع ال static markup ال HTML وال CSS وال JavaScript البيسك، محتاجين ان احنا الاول نعمل build br next build او npm run next build و export. export هطلع لنا الفايلات كلها في دايركتوري اسمه out. ولو لاحظنا في الكونسول هنلاقي ان طالع معانا warning. الورنينج ده من الاخر بيقول لنا ان احنا عندنا API functions معمولة بس ممنوعة من ان هي تشتغل بسبب الاكسبورت اوبشن بتاعنا ده، لاننا ما مسحناش فولدر API اللي احنا مش محتاجينه اصلا في الحالة دي. كده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبكم الفيديو ده وحابين تشوفوا اكتر ما تنسوش اللايك شير سبسكرايب وتسيبوا لي ارائكم واقتراحاتكم في الكومنتس. اشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.